وجو يعني سبتشينا بيابين واجبين واجب بيابين واجبين وجو لكن سنة بياب ونمينا وجو شرط صحتي صحيح حاجة بشرطين ديو وجو تيك بيابين ميسر سينا مثلا إنسان لا سجدار جتو سجدار جتو يا تشهد بجتو رجعت لجوب بك يعني سبتشينا في قضاء باروشينده بيا يعني سلام تسياب تقضاء باروشي عادة تشهد جت كان سجدار جت كان بينا وجو كاتو شاق نريك يا وجو باروشا يا وجو دوني فارينده يا دار تصبو بيا نغما سونده مثال تواف خانه كورتنا ياسوني وجو تجت نما مو يديه الذي اسبرا يرا يعني وجو دي مينا باروشا مثلا هذا سجدة ثوي فوقه سجدة ثوي فوقه تا كاي أوقات مثلا أجبنا قيام الشخص مثال قيام واقع قيام أجبنا قيام الشخص شريك قيام بشخص سيكدو ديك سلام تسام تسلا جوك كا سجدة ثوي نسك واجبين دي كان ده سجدة ثوي نسك يعني سبتشينا نعم مثلا وزو شخص وزو لازم نه كسي سلام अच्छा अच्छा ना जो तना सजदे से तरका ची माजेस पे सजदे साव ची बस बचिन का चुक ची बस سجدة ثوي دو إنده سجدة يسبتشا كسي يتوه ما ندوك بس سجدة شجع سجدة صوصنا بسم الله وبالله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ذكرك اليوم عن شادك اليوم سجدة صوصه بسم الله وبالله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته يا عن شادك أنا تشهد بمختصر بذكر أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى السلام عليكم زين سجع ده دي سنتفاجئ ها ورحمة الله وبركاته ذيك اشتياق بتفسير يعني دول سيدي ساوي طريقه چانه جو ارشاده یارز دیات موس پیچانه آتے دی دن دو یان انشاءاللہ یاری یعنی قیمتی وقت میں نیا وقت پیسے رہا یان زحمت تانچہ دے سب والسلام علیکم